مرحبا بكم. في هذا الفيديو نقدم لكم خطوات سهلة لتركيب سخان المياه من أريستون برو 1R. تحقق من أن مصدر الطاقة على مقياس 220 إلى 230 فولت و50 إلى 60 هرتز. لاحظ أن سخان المياه هذا مصمم ليتم تثبيته عمودياً في مكان داخلي، مصمم ليشتغل فقط بعد تثبيته وتعبئته بالماء. من فضلك ابدأ بتحضير هذه الملحقات قبل فتح الصندوق. سوف تجد داخل الصندوق دليل الاستخدام وصمام أمان وبرغيين. أزل هذه الصمامات المطاطية وتخلص منها. اترك الغطاء البلاستيكي جانباً لكي تستخدمه لاحقاً. ارفع سخان الماء من الصندوق الآن. تحقق من جاهزية جميع الأنظمة الكهربائية باستخدام مقياس التيار الكهربائي الشابك، ومن عدم وجود أي تسرب في الأنظمة الكهربائية. استخدم ميزان التسوية للتأكد من أن ارتفاع الخطافات متساو وفي نفس المستوى. علق سخان الماء بعناية على الخطافات. قم بتأمين مدخل الماء البارد بشريط التeflon قبل وضع صمام الأمان. الآن ضع صمام الأمان بحيث يكون مدخل المياه مواجها للجانب الأيمن لضمان ملائمة الغطاء للوحدة. وصل نظام إدخال المياه. لاحظ تدفق المياه من الصمام الأحمر على الجانب الأيسر. الآن ابدأ في ملء سخان الماء حتى يفيض من الطرف الآخر من الأنبوب. إذا كان هناك تسرب على مستوى صمام الأمان فقم بتوصيله بالصرف. تأكد من أن التوصيلات الكهربائية مؤمنة بشكل جيد. وصل مصابيح LED. الآن وصل الكيبل بنقطة الكهرباء لاختبار الطاقة. إذا كان مصباح الليد لا يعمل عند تشغيله فهذا يعني أن الثيرموستات بحاجة لإعادة التشغيل. يمكنك القيام بذلك بإدخال إبرة في المكان المخصص. اضغط على مؤشرات الصوت وبذلك يعاد تشغيل الثيرموستات. باستخدام مقياس التيار الكهربائي الشابك تأكد من أن الطاقة تعمل بشكل طبيعي. يمكنك الآن وضع الغطاء بإحكام باستخدام البراغي. حسب تفضيل العميل يمكن تدوير المؤشر الخاص بمنظم الحرارة نحو معتدل، ساخن، ساخن جدا. لقد أكملت الآن التثبيت بنجاح.